السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour tout le monde, معكم بروف نبيل في فيديو جديد. في هاد لا فيديو ان شاء الله جو في لا كونساكري لي زانيكس اللي تيكونوا في لي زيكزامان ناسيونو اللي كنسميوهم لي كا دو سانتيز. بحكم هاد العام اللي هو باك 2020 بويسك ما كايناش لا بارتي الثانيه ديال لاناليز فينانسيير، دونك جو كخوا غادي يركزوا على لي زانيكس بزاف وغادي يكونوا عليهم دي نوت بزاف. مهم هذا سي مون افي بيرسونيل. تري بيان. دونك اول انيكس اللي غادي نشوفو وهو طابلو دي زيموبيليزاسيون. انا غادي نفترض بلي نتوما خدمتو هاد ليكزامان غاتخاباج 2013 حيت هو اللي اختاريت. دونك جو في سوبوزي كو راكم خدمتوه مزيان مصايبينو، عاد غادي دوزو لي زانيكس. دونك كما كتشوفوا معايا هاد لانيكس الاول اللي هو طابلو دي زيموبيليزاسيون ديما كيكون فيه لا دات ديال ليكزارسيس اللي كتخدموا فيه، وديما كيكون هذيك لا دات هي العام اللي قبل الباك اللي كدوزو. دونك باك هذا 2013، دونك ليكزارسيس هو 2012. باك 2020 غادي يكون ليكزارسيس هو 2019. الوغ هذا الطابلو هذا ساهل. علاش ساهل؟ حيت كنخدم فيه غير لي فالور دونطري. دونك كما كتشوفوا معايا شكون هما لي زيموبيليزاسيون اللي عندي هنايا. برومييرمون كاينين لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال، الماتيريال اي اوتياج، وكاين الماتيريال ترونسبور. عندي جوج ديال لي ماتيريو دو ترونسبور. الوغ كنبدا كنشوف المونطون ديبي، كنحط فيه الفي او ديال لي فري الا كانت مونجاجين فيها قبل هاد لا دات هادي اللي الفوق. دونك لي فري مونجاجين فيها في 2008، دونك قبل 2012 غادي نكتب لا فالور دونطري اللي هي 93000 واللي بيان سور كتكون في لا بالانس في لو سولد ديبيتور. الوغ لوغمونطاسيون، شنو هي لوغمونطاسيون في لي فري؟ لوغمونطاسيون في لي فري هي فاش كانت اونجاجا في دي فري جداد في 2012، يعني في هاد لا دات. الى لاحظتوا عندي فري وحدين اونجاجي فيهم من 2008، دونك لوغمونطاسيون ما غاديش تكون هنايا. ديمينيسيون في لي فري وهو خاص يكونوا توتالمون امورتي. دونك الا كانوا توتالمون امورتي كنكتب لا فالور دونطري، الا ما كانوش توتالمون امورتي ما كنكتبش لا فالور دونطري. غادي نمشي لهنايا غادي نشوف عندي من 2008. دونك 2008 كامله حيت لي فري ما فيهمش البروغاتا. 2008 2009 2010 2011 2012، يعني انا خدام في ليكزارسيس 2012. دونك اوتوماتيكمون سالاو لي 5 ans، دونك راها توتالمون امورتي. دونك غادي نكتب هنايا 93000 عاوتاني، وبيان سور هنايا غادي يكون عندي لو مونطون فان هو زيرو، حيت غادي تلقاو في ليكريتور راه غتلقاو واحد ليكريتور دو روتري. ضروري في لي كيستيون غتلقاو واحد ليكريتور دو روتري، وهذيك ليكريتور دو روتري هي اللي بينات لينا بلا ما بقاوش عندنا هاد لي فري سالا ليهم لامورتيسمون. ندوزو دابا الماتيريال اوتياج. الماتيريال اوتياج عندي غير واحد. امتى انا مونجاجي، امتى انايا جلي اشتي، سي لو 15 10 2009. دونك افون هاد لا دات ديال ليكزارسيس اللي الفوق غادي نكتب لا فالور دونطري ديالو اللي هي 1,800,000 اللي كاينه في لا بالونس افون انفونتير، بويسك هاد المعطيات هنايا ما كايناش لا فالور دونطري. دونك جو كونتينيو لا ميم شوز. قلنا الطابلو دي زيموبيليزاسيون كندير غير لي فالور دونطري. غادي نسول راسي واش هاد الماتيريال اوتياج مشري قبل 2012. دونك الا كان مشري قبل 2012 غنحط لا فالور دونطري هنايا. اوغمونطاسيون كنسول راسي واش انا شاريه في 2012، دونك هنا سي با لو كا، ما غندير والو في اوغمونطاسيون. في ديمينيسيون قلت لكم لي فري كنسول راسي واش توتالمون امورتي في 2012. الا كان توتالمون كندير الفالور دونطري هنايا، الا ما كانش توتالمون ما كندير والو. ولكن بور لي زوطخ زيموبيليزاسيون اللي كي اون اون فالور هادوك غير لا سيسيون اللي كندير في ديمينيسيون. الا كان توتالمون امورتي ما كنديرهاش هنايا، حيت لونتربريز راه كيبقى عندها هذاك باقي عندها في الباتريمون ديالها،
دونك ما غاديش نخرجو انايا من عندي من الطابلو ديالي. دونك شنو غادي ندير هنا؟ بويسك انا ما تباعش هذا الماتيريال، واخا كون كان توتالمون امورتي ما كنتش غادي ندير ديمينيسيون. دونك بويسك ما تباعش ما غاديش ندير ديمينيسيون، وغادي تبقى عندي لو ميم مونطون اللي هو 1,800,000 هنايا. ندوز دابا الماتيريال ترونسبور اللي غنفهمو فيه هاد بويسك il va toucher كاع هاد لي كاز ديال مونطون ديبي اوغمونطاسيون ديمينيسيون مونطون فان. كما كتشوفوا معايا عندي الكاميون هنايا 500,000 ومشري قبل هاد لا دات ديال 2012. دونك غنشد 500,000 وغادي نكتبها في المونطون ديبي. اوغمونطاسيون قلنا هذاك اللي مشري في 2012 هو الكاميون بي مشري في 2012 700,000، وقلنا في الديمينيسيون داك اللي مبيوع في 2012 بيان سور لا سيسيون كان هو لو كاميون غادي ندير ليه لا فالور دونطري ديالو 500,000، وغادي ندير في الاخر المونطون ديبي زائد لوغمونطاسيون ناقص ديمينيسيون غتعطيني المونطون فان. وبيان سور غادي يكون هذاك اللي باقي عندي هو اللي غيبان عندي في المونطون فان. داك اللي تباع راه تانيولا تحيد، كان في الاول ولكن في الديمينيسيون دونك تحيد ديفينيتيفمون، وغادي يبقى عندي غير دوزيام ماتيريال دو ترونسبور. هذا هو طابلو دي زيموبيليزاسيون اللي داخل في لي كا دو سانتيز عندكم. ندوزو دابا للطابلو دي زامورتيسمون اللي هو الدوزيام طابلو اللي غيكون عندنا كوم انيكس في الامتحان الوطني. كما قلت لكم انا جو في سوبوزي كنتوما خادمين هاد الغاتراباج 2013 بيان سور سيونس ايكو. دونك غادي نحط قدامكم لا كوريكسيون وغادي نعمر غير لي زانيكس. الوغ الكومول دي زامورتيسمون دي فري خارج هو 74,400 في 2011، وبيان سور في 2012 راه قلنا كاين توتالمون امورتي يعني سالا ليهم لامورتيسمون. كاين واحد الكومول ماتيريال ترونسبور راه درنا ليه غير هو الاول، حيت الثاني حيت طالبين هما في 2011 والثاني ما مشى حتى ل 2012. دونك هاد لي كومول سا كونسيرن غير الماتيريال ترونسبور الاول. بالنسبه بيان سور لي دوطاسيون انا جو في سوبوزي كنتوما عارفين لي دوطاسيون كيفاش تحسبوهم، وراه كاينين دي فيديو عندي في لاشين اللي غادي تشوفوا فيهم كل شيء يعني الكور كامل. دونك رجعوا ليهم باش تشوفوهم. الوغ لي دوطاسيون اللي خرجوا لينا لي فري خرجت لينا 18,600 الى جمعناها مع هاد 74,400 راه غادي تساوي الفالور دونطري حيت غادي يكون توتالمون امورتي. الماتيريال اوتياج اللي هو ديغريسيف خرجت لنا 244,755. الكاميون 25,000 حيت تباع، و105,000 بالنسبه لهذاك اللي تشرى في نفس العام. حسبت بشحال داز من عام من شهر وحسبت بلا دازو 9. بالنسبه درت الدوطاسيون ليكريتور دو دوطاسيون ليكريتور دو سورتي وليكريتور دو روتري ديال هاد لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال. وفي لا سيسيون راني درت بلا هنايا دازت 36 موا اللي هي من نهار تشرى حتى نهار تباع هذاك الماتيريال اللي تباع عندي اللي هو الكاميون تري بيان. نبدا دابا ديما كنمشي هنايا كنحط لو كيمول في 2011 يعني كنقص عام على هاد لادات اللي عندي هنايا. الكيمول في 2011 انا في الفري دوغمونطاسيون انا حاسبه هنايا اللي هو 74,400. هنا كنزيد كنحط لا دوطاسيون، ها هي لا دوطاسيون اللي عندي هنايا هي 18,600. وقلت لكم الا جمعتوا هادو بجوج غادي تلقاو لا فالور دونطري. هنا كتعرفوا بلا توتالمون امورتي، وكتزيدوا تاكدوا بلا في ليكريتور كاينه واحد ليكريتور دو روتري باش حيدت عليا انا هذاك. دونك لا سورتي بويسك توتالمون امورتي في لي فري كندير لا فالور دونطري هنايا، وفي الكومول فان راه غادي ندير الاولى زائد الثانيه ناقص الثالثه، وبيان سور راه غادي تخرج ليا زيرو. علاش؟ حيت توتالمون امورتي بانت عندي في الطابلو دي زيموبيليزاسيون زيرو، وحتى في الطابلو دي زامورتيسمون خصها تخرج ليا زيرو. ندوز دابا الماتيريال اي اوتياج. الماتيريال اي اوتياج اشنو غادي ندير عاوتاني؟ غندير لو كومول في اش من دات في لا دات ديال 2011. الا رجعتوا لا بالانس راه غتلقاو هو هاد 984,150 حيت عندكم افون انفونتير 2012 اللي هي 2011. دونك غادي نكتبوا هنايا 984,150
بالنسبه للدوطاسيون كنكتب الدوطاسيون اللي خرجت لي هذا العام اللي هي 244 755. وقلت لكم بالنسبه لا سورتي خاصو تيكون يتباع عاد ممكن نخدم انايا في لا سورتي. الا كان توتالمون امورتي ما كندير والو. هنا راه ماشي سي با لو كا هنايا، ولكن سوبوزون كان توتالمون امورتي ماشي بحال لي فخي توتالمون امورتي كنكتب الفي او هنا. اما هذه الا كان توتالمون امورتي ما كنديرش حتى حاجه في هاد لا سورتي. و بيان سور عاوتاني غادي ندير الكومول ديبي بلس الدوطاسيون ناقص السورتي اللي ما فيها والو، غادي تعطيني لو كومول فان. ندوز دابا للماتيريال ترونسبور اللي فيه الخدمه شويه. غادي نوريكم لي زاستوس باش الا كانت عندكم شي ايموبيليزاسيون مبيوعه تعرفوا كيفاش تخدموا. هنا قلنا بلا الماتيريال ترونسبور الكاميون ا مشري قبل 2012 والكاميون بي ما مشري حتى ل 2012. يعني الكومول اللي حسبت انا هنا راه غير ديال الكاميون ا قلتها لكم في الاول. دونك غادي نكتب هذيك 275000. كون كانوا مشريين بجوج قبل 2012 كنت غندير الكومول ديالهم بجوج. تري بيان. ندوز دابا للدوطاسيون. الدوطاسيون هنا اوني اوبليجي باش نديروهم بجوج. شنو هما هادو؟ غندير 25000 ديال الكاميون ا زائد 105000 ديال الكاميون بي، حيت بجوجهم ولاو عندي في 2012. عقلوا معايا في هاد لا سورتي قلت لكم كديروا غير الفونت. عقلوا معايا شنو كديروا، كتمشيو لداك امورتيسمون دو ماتيريال اللي درتو، هذا امورتيسمون دو ماتيريال ترونسبور. هاد لو مونطون اللي كتبتو هنا هو اللي كتكتبو في هاد السورتي. وبيان سور شنو هو هذاك لو مونطون؟ هو الكومول من نهار تشرا حتى نهار تباع. يعني كاع لامورتيسمون ديالو خصو يحيد ما يبقاش. من نهار تشرا حتى نهار تباع خاصني نحيدو. دونك اوتوماتيكمون شنو غادي يكون عندي عاوتاني؟ كومول ديبي زائد الدوطاسيون ناقص الغوبريز غادي تعطينا 105000. واشنو هي هاد 105000؟ راه هي الدوطاسيون ديال داك الثاني الكاميون بي اللي يلاه تشرى هاد العام. الكاميون ا تحيد ليه كلشي صافي مشى في السورتي. يعني غادي يبقى عندي في الكومول غير الكومول ديال الكاميون بي. وبويسك الكاميون بي يلاه تشرى هاد العام يعني راه الكومول ايكال لا دوطاسيون ديال العام. وهنا سالينا طابلو دي زامورتيسمون وندوزو الانيكس واحد اخر. ندوزو دابا لانيكس ديال البيلون وغنعلمكم واحد لاستوس ابارتيغ من لي زانيكس اللي عمرت معاكم اللي هو الطابلو دي زيموبيليزاسيون الطابلو دي زامورتيسمون تستنتجوا لو بيلون. تبعوا معايا مزيان. بالنسبه لهاد البغوت هذا راه هو هذا. دونك بويسك الفخي فيها زيرو يعني ما غتكونش عندي في البيلون. دونك هاد الفان هذا هو كلشي. دونك عقلوا معايا على هاد البلاصه هادي. يعني الفالور دونطري البروت كنكتب الفالور دونطري. لامورتيسمون كندير الكومول بيان سور في 2012 في ليكزارسيس اللي كنحسب. و لو نيت هو البروت ناقص لامورتيسمون. دونك هاد لي كاز هادو اللي قدامكم اللي هما زيرو هادي وهادي اتسيتيرا وهادو هما اللي غادي يكونوا في البيلان. دونك لي فخي فيها زيرو في الكومول يعني في لا فالور دونطري وفيها زيرو في الكومول. دونك هنا اوتوماتيكمون لي فخي ما غاديش يكون. ندوز للماتيريال اوتياج. الماتيريال اوتياج فيه 1,800,000 هنايا هي اللي غتكون هنا 1,800,000. لامورتيسمون هو هذا اللي الكومول فان. دونك غادي نكتبوه هنايا 1,228,905. ولو نت بيان سور هو 1,800,000 ناقص هذا. تري بيان. دابا ندوز لهذاك الماتيريال ترونسبور. الماتيريال ترونسبور 700,000 هي لا فالور دونطري ديال هذاك اللي ما تباعش، و 105,000 هي الكومول فان اللي قلنا هي الدوطاسيون نيت ديال هذاك الكاميون بي. دونك الكاميون ا اللي تباع ما كيبانش عندي في البيلون. علاش؟ حيت لو بيلون سي لو باتريمون دو لونتربريز ا ان مومون دوني اللي هي 2012. دونك داكشي اللي تباع ما كيكونش عندي، واللي توتالمون امورتي في لي فخي بالضبط راه ما كيبقاش يبان. دونك بويسك عندي الماتيريال ترونسبور عندي جوج، دونك غادي يبان عندي غير الثاني. دونك 700,000 غادي ناخذ هادي، وفي الكومول غادي ناخذ الكومول فان. يعني هنا عرفتوا بلا ابارتيغ من هادو راه غادي تجبدوا لو بيلون. وبيان سور لو نيت راه هو البروت ناقص لامورتيسمون. دونك من هاد لي طابلو هادو
الا كنت تنعرف ليهم راه لو بيلون حتى هو غادي نعرف ليه حيت هو ساهل. سي لو باتريمون دو لونتربريز ا ان مومون دوني اللي هو 2012. 2012 دوك اللي توتالمون امورتي واللي تباعوا ما كيبقاوش يبانوا عندي في البيلون. وبيان سور هاد الكومول فان راه هو اللي كيكون عندي كو سا سوا او نيفو ديال البروت اللي كتكون فيه لا فالور دونتري ولا لامورتيسمون اللي كيكون فيه لو كومول دامورتيسمون ابري انفونتير. دونك هذا هو لو بيلان. ندوزو دابا لا ديرنيير انيكس اللي عندنا اللي هي لا بالونس ابري انفونتير. لا بالونس ابري انفونتير راه بحالها بحال البيلان، لا ميم شوز. داكشي اللي كتبنا في البيلان هو اللي غادي نكتبو في لا بالونس ابري. وكما شفتوا البيلان راه جبناه من هاد الكومول فان وهاد المونطون فان ديال لي طابلو دامورتيسمون اي لو طابلو دي زيموبيليزاسيون. غير هو الفرق ما بين البالونس ابري والبيلان هو البيلان كيكون فيه البروت امورتيسمون نت، هنا لا بالونس ابري كيكون فيه واحد لو سولد ديبيتور ولو سولد كريديتور. ديما لي زيموبيليزاسيون غنحطوهم في لو سولد ديبيتور و لي زامورتيسمون غادي نحطوهم في لو سولد كريديتور. علاش؟ حيت هاد لي زامورتيسمون اي لي بروفيزيون كيتسماو لي كونط سوستراكتيف اللي جينيرالمون كيكون عندهم واحد لو سولد كريديتور ماشي بحال لاكتيف اللي كيكون عنده ان سولد ديبيتور. الوغ شنو كتبنا؟ قلنا بلا هنا كاين زيرو يعني ما غنكتب والو انايا في هاد السولد ديبيتور اللي عندي في الفخي. وحتى لامورتيسمون كذلك. علاش؟ حيت عندي زيرو هنا وهنايا. وحتى في البيلان ما كتبت والو. نمشي دابا للماتيريال اوتياج. الماتيريال اوتياج في الفالور دونطري غادي نكتب في السولد ديبيتور 1,800,000 بيان سور. وفي لو سولد كريديتور غادي نكتب هاد لو كومول فان اللي كتبت هنايا. لا ميم شوز بالنسبه للماتيريال ترونسبور، هذيك اللي تباعت ما غتبانش. شكون اللي غادي يبقى عندي؟ غير هذاك الكاميون بي غيتكتب في الدي بي لا فالور دونطري و لامورتيسمون ديال الماتيريال غادي تكتب لا دوطاسيون الاولى حيت يلاه عامو الاول لي ايغال الكومول غادي تكتب في لو سولد كريديتور. هادشي ساهل يعني حفاظه ممكن تشدو وتحفظو وديرو. اجي نشوفو حنا هاد لي مونطون منين جاو باش نعلمكم حتى لا بالونس افون شنو كان فيه والموفمون شنو كان فيها. نبداو دابا بالفري دوغمونطاسيون دو كابيتال اللي هو لا فالور دونطري. شوفوا معايا هنايا هذه غادي نكتب كانت عندي افون، دونك غادي نكتب 93,000 راه كانت عندي افون انفونتير غنكتبها في لو سولد ديبيتور. الموفمون شنو هو؟ الموفمون هو ليكريتور اللي درنا هاد العام. في ليكريتور اللي درنا هاد العام الا رجعتوا لي زيكريتور غادي تبان لكم بلا راه درنا واحد الغوتري، وهذاك الغوتري لو كونت فري دوغمونطاسيون دو كابيتال مكتوب في الكريدي. دونك الموفمون ديما سا ريبريزونت لي زيكريتور ديال هاد العام. دونك غادي نكتب في الكريدي 93 دي بي افون انفونتير 93 ناقص الكريدي دونك زيرو، ما غيبقى عندي والو في لا بالونس ابري. لوغمونطاسيون دي فري قلنا كان واحد الكومول، ها هو كومول ديبي اللي هو 74,400 بيان سور. قلنا لامورتيسمون ديما كتكون في الكريدي. اشنو كتبت انا في لي زيكريتور ديال هاد العام واللي قسنا فيهم هاد لو كونت امورتيسمون؟ كتبنا ليكريتور ديال دوطاسيون و امورتيسمون في الكريدي ب 18,600، وكتبنا واحد ليكريتور دو روتري اللي قسنا فيها لو كونت امورتيسمون حطيناه في الديبي ب 93,000. وهنا الا درتو الكريدي ناقص الديبي زائد الكريدي غادي يعطيكم زيرو. نكمل الماتيريال اوتياج. ماتيريال اوتياج كانت عندي 1,800,000 في الديبي بيان سور. اشنو غادي يكون عندي في ليكريتور في الموفمون هاد العام؟ لو كونت ما تباع ما والو، ما درت انايا حتى اكريتور، دونك الموفمون ما غيكونش هاد الماتيريال اوتياج ما غيكونش في الموفمون. داكشي باش غادي يبقى 1,800,000. ندوز دابا لامورتيسمون ديالو. ديما قلنا كيكون في الكريدي. شحال كان لامورتيسمون في البدايه د العام؟ هو هذا، دونك هو 984,150. غنزيد عليه لا دوطاسيون. لو كونت امورتيسمون في الدوطاسيون فين تيكون؟ في الكريدي. دونك غادي نزيد هاد لا دوطاسيون هادي. هنا ما بعت حتى حاجه يعني صافي، هذه هي ليكريتور الوحيده اللي قست فيها لو كونت امورتيسمون. وبيان سور هنا في الكريدي وهنا في الكريدي غادي يبان عندي هذا. نمشي للماتيريال ترونسبور. الماتيريال ترونسبور
افون راه كانوا بجوج. ديما الله يرضي عليكم بالنسبه لي فالور دونطري راه ما كيتاثروش بالافون والابخي. واخا تكون مشريه في 2012 راه هي مشريه في وسط العام، يعني لا بالونس اللي هو افون انفونتير راه ديجا كاينين عندكم. شكون اللي كيتاثر بافون ابخي؟ سي لو كونت امورتيسمون. وبيان سور في لا سيسيون راه كيتاثر حتى لو كونت ماتيريال حيت تباع في الانفونتير، حيت درت ليكريتور ديالي ديال لا سورتي في الانفونتير. الوغ شنو كان عندي في الماتيريال ترونسبور افون؟ راه كانت عندي ال 500,000 زائد 700,000 واخا هي مشريه في 2012. دونك راه كانوا عندي في لا بالونس افون. سيروا لا بالونس افون غادي تبان لكم. بالنسبه للموفمون اجي نشوفوا شنو اللي درنا. لو كونت ماتيريال ترونسبور اللي درنا في الموفمون هو داك البيع. وفين حطينا لو كونت ماتيريال ترونسبور؟ حطيناه في الكريدي وحطيناه ب 500,000 بلا فالور دونطري ديالو. بيان سور الا درت الديبي ناقص الكريدي راه غتبان عندي في الديبي هذاك اللي بقى. بالنسبه للامورتيسمون، الامورتيسمون افون شنو كان غير ديك 275,000 ديال الاول. دابا في الموفمون في لي زيكريتور ديال العام راه قصتو جوج المرات. في ليكريتور الاولى اللي هي ديال دوطاسيون لو كونت امورتيسمون حطيت فيه الدوطاسيون اللي هي 130,000. وفاش بعت لو كونت امورتيسمون حطيتو في الديبي باش من مونطون بالمونطون ديال لا سيسيون ديال داك الكومول اللي حسبت من نهار تشرى حتى نهار تباع. ودابا الا درت هاد الكريدي ناقص الديبي زائد الكريدي راه غتعطيني 105,000. وهنا عرفت منين لا بالونس افون والموفمون شنو هي. هاد الامتحان الوطني الله يرضي عليكم راه هاد الموفمون راه الا ما ميتريزيتوهاش مزيان راه تقدر تحط لكم معطيات في الامتحان الوطني. Donc faites attention. Le mouvement c'est quoi? C'est tout simplement les écritures اللي درتو عندكم في هذوك les travaux d'inventaire. كنتبع le montant ou le compte فين تحط كنحطو حتى انا هنايا. وبيان سور خاص يخرج ليا هادشي اللي عندي هنايا في الفاه وداكشي اللي عندي في البيلان ديالي خصو يبان عندي في لا بالانس ابري. الوغ غادي نزيدكم واحد هو ماشي انيكس ولكن تقدر يجيكم كيستيون اللي هو فيت لي كونت شيماتيك ولا الكرون ليفر سو فورم دو كونت اون تي اللي هما ابري انفونتير. يعني كما كتشوفوا معايا انا حاولت ندير غير اون جينيرال لي زيموبيليزاسيون لي زامورتيسمون ديالهم وحطيت لكم هذا اللي شرحت لكم هاد لا بالونس افون موفمون ابري باش نوريكم بلا راه هادشي اللي درت هنايا راه هو اللي غادي ندير حتى في لي زيموبيليزاسيون في لي زامورتيسمون. Alors, il est بدينا les frais d'augmentation de capital. Les frais d'augmentation de capital في الأول تيكونوا في الديبي يعني 93,000 ها هي في الديبي. شنو وقع ليها في الموفمون؟ وقع ليها واحد الغوتري يعني سالا ليها لامورتيسمون. غادي نحطوها عاوتاني في الكريدي. دونك لو سولد شحال غيولي عندي لو سولد؟ غادي يولي عندي لو سولد ايكالا زيرو وغادي تحيد هاد الكرون ليفر ديال لي موبيليزاسيون اللي هي الفري دوغمونطاسيون دو كابيتال. بالنسبه للامورتيسمون ديالها كيمشي حسب هنايا عاوتاني. كان عندي واحد لو كومول قديم قلنا خصو يكون في الكريدي، زدت عليه واحد الدوطاسيون في الكريدي ديال هذا العام ديال 2012. وهنايا سولد ديبيتور يعني كان واحد الغوتري لو كونت امورتيسمون مشى للديبي كما شرحنا. دونك غنكتب 93,000 وإلا درت إلا بغيت نحسب لو سولد هادي زائد الكريدي ناقص الديبي غيكون عندي لو سولد هو زيرو. دونك هنا كنعرف بلا راه انا وصلت لابخي انفونتير اللي ما بقاش فيه كو سا سوا ليموبيليزاسيون ولا لامورتيسمون يعني لو سولد ايكال ا زيرو هنايا و لو سولد ايكال ا زيرو. كيفاش كنحسب هاد لو سولد؟ هو كندير الكريدي ناقص الديبي ولا الديبي ناقص الكريدي حسب شكون اللي كبير فيهم. هنايا راه بحال دونك داكشي باش خرج ليا ايكال ا زيرو. ندوزو ليموبيليزاسيون الثانيه اللي هي الماتيريال اوتياج ونديرو ليها الكرون ليفر ابري انفونتير ديالها. الوغ ليموبيليزاسيون اللي هي الماتيريال اوتياج شحال كانت عندي في الديبي 1,800,000 ها هي 1,800,000. في الموفمون ما وقع والو دونك غادي يكون عندي ديبي هو اللي كبر. دونك غيكون عندي سولد ديبيتور par respect du principe de la partie double غيكون عندي solde débiteur ديال اش
ديال 1,800,000 هو اللي غادي يبقى عندي بحالو بحال هنايا. ندوز لامورتيسمون ديالو. لامورتيسمون القديم كيكون في الكريدي هو هذا 984,150. نزيد عليه الدوطاسيون اللي هي ليكريتور اللي هي الموفمون ديال هذا العام حتى هي كانت في الكريدي 244,755. هنا الكريدي هو اللي كبير حيت ما كاين والو في الديبي، دونك غادي يكون عندي اشنو سولد كريديتور. دونك سولد كريديتور ايغال هو المجموع ديال هاد لي سولد. يعني الا عطاوكم معطيات سو فورم ديال غران ليفر راه اوتوماتيكمون هادشي اللي كيكون هنايا في لامورتيسمون راه هو الكومول في داك لاني اللي عطاوكم. تري بيان. باردون. ندوز دابا الماتيريال دو ترونسبور. الماتيريال ترونسبور نديرو ليه لا ميم شوز حتى هو. فوالا نحيدو هادشي باش ندوزو للماتيريال دو ترونسبور. الوغ شتو راه دابا داكشي اللي خرج ليا في الكومول ولا في ليموبيليزاسيون راه هو اللي خرج ليا في لا بالونس ابخي، وهو اللي خرج ليا في البيلان، وهو اللي خرج ليا في الكومول فان وفي المونطون فان في طابلو دي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون باش تعرفوا لو ليان اونتر كاع هادشي. الوغ دابا غادي نمشي ندير لا ميم شوز بالنسبه لهاد الماتيريال. الماتيريال في الاول كان عندي 1,200,000. الى عطاوني المعطيات سو فورم دو غران ليفر راه داكشي اللي غيكون هنايا هو لا فالور دونطري. دونك غيكون عندي سولد ديبيتور. الوغ نكمل عندي هنايا بالنسبه للسولد كريديتور هنا شنو تكتبات 500,000. علاش؟ حيت بعت داك ليكريتور ديال العام وقلنا الموفمون هما لي زيكريتور ديال العام. دونك الديبي كبر من الكريدي غادي يكون عندي سولد ديبيتور بالاولى ناقص الثانيه اللي هي 1,200,000 ناقص 500,000. شحال تبان عندي 700,000. وهاد 700 هي اللي باينه عندي هنايا. ندوز دابا لامورتيسمون ديال الماتيريال ترونسبور. شنو عندي؟ كان الكومول 275,000 زدت عليه واحد الدوطاسيون في الكريدي 130,000 وبعت فاش بعت لامورتيسمون ديال 300,000 تحيد. دونك شنو غادي يولي لو سولد كيساوي؟ هو الكريدي زائد الكريدي ناقص الديبي غادي يكون عندي هو 105,000 كما خارجه ليا هنايا. وهذا هو الكرون ليفر افون اي ابري انفونتير. يعني افون كيكون هذا الشيء الموفمون راه كيكون تابع لهنايا، والابخي راه خاص يخرج ليا لو سولد هو هذا لو سولد اللي كاين عندي هنايا وهو اللي كاين في البيلون وهو اللي كاين في الكومول فان او في المونطون فان في الطابلو دي زيموبيليزاسيون او الطابلو دي. اللي عنده شي كيستيون هادو لي زانيكس ديال لامورتيسمون. الفيديو الجاي غادي يكون على لي زانيكس ديال البروفيزيون. دونك هادو هما لي زانيكس اللي عندكم في لامورتيسمون. اللي عنده شي كيستيون يكتبها ليا في كومونتير. بارطاجي مع صحابكم باش تعم الفائده وتعرف لاشين ونتموتيفا حتى انايا نزيدكم دوطخ فيديو. دونك ما تبخلوش علينا بلي لايك سبسكرايب، فعلوا هذاك الجرس، ديروا دي بارطاجيو كاملين مع صحابكم دونك باش القناه تعرف ونزيدوا القدام كاملين ونديروا دوطخ ماتيير ان شاء الله تجيبوا الباك ديالكم وغادي تلقاو دوطخ ماتيير في لافاك اللي غادي ينفعوكم مزيان. دونك جو سويت بون كوراج، الله ييسر الامور وتسناو راه غادي يكون فيديو على لي زانيكس ديال البروفيزيون.